ما شاء الله. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. ما شاء الله. نعم نعم. اي والله اي والله. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. ايوه الله الله. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. الله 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 الله. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله